اهلا وسهلا مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايره صحتكم؟ نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير وفي صحه جيده ان شاء الله. اليوم مشاهدين جيت نقدم لكم واحد الوصفه. هاد الوصفه هذه ديال الكحه بالنسبه للناس اللي كتشدهم الكحه بزاف في هذا الفصل، على الاخص حنا في فصل يعني البرد. واخا عندنا الجو في اكادير ماشي بارد بزاف، بعض المرات تيكون بارد بالليل وسخون بالنهار، لكن يعني بالنسبه هاد الفيروسات ولا هاد الكحبه والرواح اللي يعني دايرين هاد الايامات هاد الوصفه هادي ضد هاد المشكل اللي يعني الاغلبيه فينا كنعانيو ملي كيتبدل الجو. المهم بلا ما نكثر عليكم الهضره، هادو اللفت خديت 3 تاع اللفتات، نتوما كديروا على حسب. المهم هاد الوصفه هادي ما كتفوتش 3 ايام، مورا 3 ايام اللي كتبقى كنخويوها وكنعاودوا وحده اخرى، لكن الا استعملناها في 3 ايام مزيان. كناخذوا 3 تاع اللفتات. هادو اللفت عادي اللي كنديروا في السكسو، ها هو غسلتها ونقيتهم، وغادي ناخذ هاد البواطه هادي حيت غادي نديرهم في هاد البواطه وغندخلهم في الثلاجه. هاد الوصفه هادي كنحكوها في الحكاكه الرقيقه. فاش كنحكوا هاد اللفت، ها هي الحكاكه، كنحكوها في الحكاكه الرقيقه ونقفلوا عليها، كنزيدوا عليها السكر وكنقفلوها ونديروها في الثلاجه، كنحتفظوا بها كما قلت لكم 3 ايام. المهم دابا غادي نحك هاد اللفت هذا ومن بعد نرجع معكم. ساليت هذوك 3 تاع اللفتات حكيتهم كما قلت لكم. نتوما كديروا يعني العبار عينكم ميزانكم. انا كما شفتوا درت 2 لفتات تقريبا شويه كبار، ودرت ديك الاخرى وحده اخرى صغيره، يعني 3 تاع الحبات اللي درت. هنايا غادي ناخذ سنيده او سكر كلاصي اللي عندكم، وغادي نبدا نزيد تقريبا كل لفته كنحسبوا ليها 4 تاع المعالق، يعني غادي ندير 12 معلقه ديال السكر سنيده. في عوض اللي ما بغاش يدير سنيده ممكن ديروا سكر كلاصي. غادي نبدا غندير 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. واخا تشوفوا هذا السكر هذا يعني ما تقولوش راه كثير، العكس. هذه الوصفه هذه غتستغناو على شي حاجه سميتها السيرو ديال الفرماسيون. استعملوا هذه الوصفه وردوا عليا الخبار. هذه الوصفه كيستعملوها الدراري الصغار، كيستعملوها الكبار. انا شخصيا ملي كضربني البرد وكتشدني الكحه، هذه الوصفه هي اللي كندير وكنصح بها الناس. يعني الناس اللي يعني المحيط ديالي الاقربين ليا راهم عارفين هذه الوصفه هذه هي باش كنصحهم وكيستعملوها. والله الا تيلقاو عليها الراحه، على الاخص يعني الدراري الصغار في هذه الوقيته هذه في هذا الفصل كيشدهم بزاف، يعني كتشدهم بزاف الكحه. هما دغيا يعني المناعه ديالهم كتكون مازال قليله، يعني دغيا كتشدهم الكحه. نتوما كتشوفوا. فانا ان فوا خلط داكشي اش قلت لكم، ممكن تستبدلوا السكر سنيده بالسكر كلاصي دغيا كيتخلط وكتبدا هذيك اللفت كتطلق. هذاك الماء هانتوما كتشوفوا هذيك اللفيته شتي، ها هي بدات كتطلق الماء. هانتوما شفتوا؟ ايوا هذا الماء هو السيرو. كنخلطوا هاد اللفت هذه بهذا الشكل هكا حتى كتخلط مزيان. داكشي قلت لكم كل لفته كتحسبوا 4 ديال المعالق باش كتطلق لكم اللفت لهذاك الماء. ها انا خلطتها دابا، غندير ليها بحال هكذا وغادي نغطيها وغندخلها للثلاجه. غنخليها في الثلاجه. كنحتفظوا بهذه الوصفه مده ديال 3 ايام. ملي كتفوت 3 ايام كنحيدوها. جا بلاص يعني استهلكناها في هذيك 3 ايام وبرينا صافي خلاص راه كنحيدوها. غير تحسوا بشويه الكحه عليكم بهذه الوصفه هذه. بديل السيرو، هذه بديل داك السيرو. انا من النوع اللي ما كنحملش نستعمل بزاف الادويه الصراحه تقال. يعني الا ما كانت شي حاجه اللي هي يعني في الطوارئ، شي حاجه اللي هي ضروريه، ما كنحملش شي حاجه سميتها الادويه الصراحه. هذه يعني قاعده فيا الصراحه. وهاد الوصفه هي اللي كنستعمل. هاد الوصفه هذه هي اللي كنستعمل ملي كيكون ضاربني البرد ولا ضاربني صدري
صدرك مزير يعني فيك الكحه ناشفه، ولا الكحه تكون نيت يعني عامره، ولا الدراري الصغار كنستعملوها. طريقه الاستعمال كنستعملوها 3 الخطرات في النهار كما كنستعملوا يعني السيرو العادي. كندير بحال هكذا، فاحنا كنخليو 1 ساعه الماء ولا ساعتين، ولا نخليوها ليله كامله كتبات حتى الغد ليه. كنلقاو هذا الماء نيت لقات الماء مزيان صافي كنبداو نديرو بحال هاد الطريقه هذه وكنشربوا هذا الماء. انا كنشرب الماء وكنجمع معاهم حتى هاد انا كما ديما حتى حاجه ما كتضيع والله العظيم. الا كناخذ هذا الماء وكنجمع معاه واحد المعلقه ديال هذا اللفت هذا، والله العظيم اللي تينقي الصدر، كينقي الصدر يعني الجهاز التنفسي كتحس به تنقى من داكشي الرفيع، ومضمونه ومجربه، والنتيجه ديالها زوينه. غتجربوها وغتردوا عليا الخبر. حنا في هذه الوقيته هذه المناعه كتكون شي شويه يعني قليله، وكيكون يعني الريح داير، الجو مبدل، دابا ثاني تيدخل الجو ديال البرد. يعني عادي اننا كنمرضوا، الاطفال حتى هما تيمرضوا. عليكم بهذا الوصفه كما قلت لكم 3 الخطرات في النهار قبل ما ناكلوا، قبل الماكله 3 الخطرات في النهار، لا للاطفال الصغار لا للكبار. الاطفال ما غاديش يبغيو ياكلوا لكم يعني هذا اللفت هكا محكوك، لكن هذا الماء هذا راه غادي يشربوه. هذا الماء حيت هذا هو السيرو اللي حنا باغيينه من هذه الوصفه. هذا السيرو هو اللي حنا محتاجين هذا نشربوه. هذا هو اللي فيه المنفعه، هو اللي عندنا به غرض. ها نتوما راه بدات كتطلق، فانا كنديرها كنخليها ساعه المكانه صافي كنبدا نستعملها. نتوما بغيتو تخليها ليله كامله خليوها. ايوا هذه هي الوصفه ديال اليوم، نتمنى ان شاء الله تكون نالت الاعجاب ديالكم. اول مره كيشاهد هذا الفيديو او كيدخل عندي القناه ما تنساش دير لنا معاك ابوني الى عجبك الفيديو، باش هكذا دائما يوصلك كل جديد. جرب هذه الوصفه هذه ولا عجباتو ما تنساش تقولها لي في التعليق، قول لي الراي ديالك وكي جاتك. ان شاء الله هذه الوصفه هذه تكون عجباتكم، وصفه خفيفه ظريفه وزوينه وكتنفع يعني كتنفع الجميع الكبار والصغار، وديال هذه الوقيته هذه، وفي نفس الوقت راها يعني ديال الدراوش شي حاجه اللي هي يعني معقمه كتعقم لينا الصدر ديالنا. هكذا وصلت للنهايه ديال الفيديو. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. ما تنساوناش في اللايك وفي التعليق والاشتراك. خليت لكم هنا وراحه البال. ايوه باي باي عليكم.